No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny it. No, no, السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد من التوفيق والنجاح. دونك وقفنا في لا séance précédente اللي هي la partie numéro 1 في les transformations s'effectuant dans les deux sens عند لو طابلو d'avancement، وكنا بيان سور دوينا على لو بوتونسيال هيدروجين كيفاش نحسبوه. شفنا اوسي كيسكو سا فودير transformations s'effectuant dans les deux sens وسميناهم précisément les transformations dynamiques. شفنا علاش كنقولوا دو سونس. دونك وقفنا عند لو طو دافونسمون فينال. دونك في هاد لا سيونس غنشوفوا كيفاش نحسبوا لو طو دافونسمون فينال وشنو لي بارامتر اكسبيريمونطو بيان سور اللي كيفا انفلونسي على لو طو دافونسمون فينال. شنو لي كونكلوزيون اللي غادي نخرجوا بهم كونسيرنون لا رياكسيون ملي غنحسبوا لو طو دافونسمون فينال. دونك بلوزيور انفورماسيون غادي نشوفوا في هاد لا سيونس. تبعوني jusqu'à la fin de cette séance. Donc, premièrement, nous avons la définition de ce que ça veut dire le taux d'avancement final. Bien sûr, le symbole de taux. Donc, c'est le quotient de l'avancement. C'est le quotient de l'avancement final de la réaction. Voilà, par l'avancement maximal. Il y a un taux à quoi est égal, c'est le quotient. Il y a une walkasra. C'est le quotient de quoi? De l'avancement final. Il y a une x final de la réaction par l'avancement maximal. L'explication d'Yellow, c'est le quotient, de l'avancement final de la réaction, l'avancement final ou x final, voilà, par l'avancement à l'équilibre, x équilibre aussi, par l'avancement, bien sûr, maximal, sur x max. Donc, nous avons باش نفهموا واحد المسألة، هو أنه هنا توجور ملي غنكونوا خدامين حنا في هذا لو كور هذا غادي ندويو على سكون ابل بلي مونو اسيد، يعني اسيد اللي كيفقد ليا بيان سور بروتون واحد. بيان دونك ما عنديش هنا دي كويفيسيون غلوبالمون جينيرالمون، ما عنديش هنا دي كويفيسيون حقاش كاين لي بي اسيد كاين لي تري اسيد، عنده 3 اسيديتي 2 اسيديتي. بيان سور بلا ندخل في ديتاي كيف لو بروغرام ديال الباك توجور هنا عندك لو كويفيسيون شنو هو 1. بيان علاش كندوي على هذا الشيء؟ إلا رجعنا للديفينيسيون ديال l'avancement maximal. L'avancement maximal, c'est la quantité de matière du réactif limitant sur son coefficient stoichiométrique. Donc, ركز معايا مزيان شنو بغيت نوصل لك. دونك باش نفهموا دو كوا il s'agit معايا البال غناخذ واحد لو كومبوزي HCOH. هذا اكزومبل باش تفهم مزيان شنو هو لو طو، ما تبقاش حافظ لو طو دافونسمون فينال. T égale 0، هذه T égale 0. هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديالو، يعني هذه كامله هي شنو هي سي فوا في لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال. après une durée ولا تكون durée maximale، رد معايا البال باش نتفاهموا. هنا ملي كنقول durée maximale après une durée maximale يعني وصلنا للتي فينال، هذا تي انيسيال وهذه تي فينال. اش كنجيو كنلقاو؟ رد معايا البال اش كنجيو كنلقاو بيان سور هذه قلنا هذه راه هي ان انيسيال لا كونتيتي ماتيير انيسيال. كنلقاو ان هذا الكومبوزي مشات منه واحد لا بارتي. حنا اش كنديرو هنا؟ كنديرو موان. اذا كانت انيسيال ان زيرو شنو غندير ليه؟ موان. اشنا هي لا بارتي اللي مشات منه في ليطا فينال في التي فينال؟ مشات منه اكس فينال. مشات منه اكس فينال. متفقين؟ مزيان. اذا شحال كتمثل هاد اكس فينال من
لا كونتيتي ماتيغ انيسيال كامله. كيس كي ريبريزونت اكس فينال من هذا الشيء كامل اللي هو ان انيسيال اللي هي ان زيرو. كيس كي ريبريزونت هنا اش عندنا؟ عندنا هنا ان زيرو représente le 100%. ياك ان زيرو comme quantité de matière représente 100% de la quantité de matière de HCOH. Bien, donc X final, qu'est-ce qu'il représente comme pourcentage? غتقول لي هذا في هذا على هذا، يعني هي X final fois 100 sur N0. Bien, إذا شحال لقى دابا؟ لقينا شنو هذا؟ قلنا أن N0 représente 100% وقلنا أن X final représente واحد لو pourcentage. شنو هو لو pourcentage؟ هو X final ياك fois 100 divisé sur N0. طابقين ياك؟ مزيان. شنو هي N0؟ هي C fois V. يعني نقدر نقول أن هذا لو pourcentage اش كيساوي؟ كيساوي X final sur C fois V. Bien sûr إلا حيدت البورسونتاج بيان سور إلا بغيت نحيد البورسونتاج نقسم هذا على 100 ياك. إلا بغينا ما نلقاوش كوم بورسونتاج اش غيولي عندك هنا؟ غتولي عندك اكس فينال سور سي فوا في. مزيان، خلي هاد ليكسبرسيون هادي واجي باش نتفاهموا مزيان. اشنو قلنا على رياكتيف ليميتون؟ اي لو réactif bien sûr qui se termine voilà en premier lieu, qui se termine en premier lieu. يعني هو اللي كيسالي الاول، لو رياكتيف اللي كيسالي هو الاول. بيان، نجي للطابلو دافونسمون ديالي انا عندي اش 2 او اون اكسي، توجور اش 2 او اون اكسي، سوف الا كنت انا كنبرودوي اش 2 او. بيان سور هادشي غندوي عليه في الشيمي اورغانيك في البارتي الاخرى في لافاز الاخرى في الشيمي في العام. دونك هذيك الساعه كان جي برودوي اش 2 او، متفقين؟ اما هنا اش 2 او مالو اون اكسي كنبريباريو به لي سولفون لي سوليسيون كاملين. شكون هو السولفون؟ هو اش 2 او. بويسك اش 2 او سولفون كنبريباريو به حقاش حنا شنو قلنا؟ قلنا قبل في الديبار ديال لا شيمي سوليسيون شنو هو؟ لو مو سوليسيون سينيفي عندي سولفون اي سولوتي. شكون هو السولفون؟ هو اش 2 او. بويسك اش 2 او هنا سولفون كندير ليه اون اكسي، دير الفوليوم اللي بغيتي ماشي مشكل. المهم جو لو رول ديال سولفون اش كندير ليه؟ اون اكسي. اذا في لي رياكتيف اش بقى ليا؟ بقى ليا غير اس سي او اش. اذا هنا ماشي بحال في لي زيكزارسيس ديال السويفي كان كيكون عندك هذا رياكتيف عنده كونتيتي ماتيير اكسيتيرا، كيكون عندك دوطخ رياكتيف عنده كونتيتي ماتيير ديالو اكسيتيرا. متفقين؟ هذا عنده ان زيرو ديالو وهذا عنده ان زيرو ديالو. متفقين؟ اش كدير؟ كتقول سي هذا اي لو رياكتيف ليميتون كتشوف ديفينيسيون. الا كان هذا هو الرياكتيف ليميتون اش غيدير؟ il se termine. ملي كنقول il se termine اش غيدير؟ يعني ساهله، يعني شحال تساوي لا كونتيتي ماتيير ديالو فينال؟ غتساوي زيرو. هذه il se termine يعني سي فوا في موان اكس ماكس غتساوي زيرو. وبيان سور انا بغيت لافونسمون ماكسيمال كندوي على الرياكتيف ليميتون. الا كندوي على الرياكتيف ليميتون كندوي على لافونسمون ماكسيمال ماشي الفينال، لافونسمون ماكسيمال. اذا غندي هذا هنا اش غيولي عندي؟ غتولي عندي سي فوا في كتساوي اكس ماكس. هذه غولاسيون نيميرو 2. نجي لهنا شنو هو لو بورسونتاج؟ لو بورسونتاج اللي لقيناه هنا هي اكس فينال سور سي فوا في فوا 100. متفقين؟ فوا 100. مزيان. شنو هي سي فوا في؟ هي اكس ماكس. اذا هذا البورسونتاج اللي كندوي عليه شنو هو؟ هو اكس فينال سور اكس ماكس فوا 100. متفقين؟ بغيت نحيد هذا ما نلقاش كوم بورسونتاج شنو غندير؟ نجيب هذا هنا. متفقين؟ اذا هذا لو بورسونتاج غنحيدو اش يبقى لي هنا؟ غيبقى لي اكس فينال سور اكس ماكس. دونك بقى لي هذا البورسونتاج سور 100. اذا شنو هو البورسونتاج اللي كندوي عليه؟ هو لو طو دافونسمون فينال. هو لو طو دافونسمون فينال. اذا اشنا هو لو طو دافونسمون فينال؟ خليني من لا ديفينيسيون اللي هي تو الموند كيعرفها. اشنو هي لو طو دافونسمون فينال؟ لو طو دافونسمون فينال هو لو بورسونتاج كي ريبريزونت اكس فينال. هاد كميه الماده اللي تفاعلات شحال كتمثل؟ واش 10% ولا 20% ولا 30% ولا 40%؟
هذا هو لو كونسيبت chimique ديال X final. عندي ان زيرو représente 100%. دونك X final qu'est-ce qu'il représente؟ شحال النسبة شحال كتمثل؟ هذاك الشيء اللي تفاعل ليا اللي دخل في لا رياكسيون شحال كيمثل؟ واش 10% ولا 100% مثلا ولا متفقين؟ إذا هذا لو بورسونتاج شنو هو؟ راه هو لو تو دافونسمون فينال. إذا اشنا هو لو تو دافونسمون فينال؟ سي لو بورسونتاج دي موليكول رياجي. متفقين؟ دونك اشنا هي النسبة ديال الجزيئات اللي تفاعلوا؟ سي لو بورسونتاج دي موليكول رياجي. دونك هذاك الشيء يتفاعل، بغينا نعرفوا داك الشيء يتفاعل كنحسبوا الطو. هذا هو لو كونسيبت ديال الطو. اذا عطاني لو بورسونتاج ديال لي موليكول بيان سور اللي دخلوا في لا رياكسيون. هذا هو لو تو دافونسمون فينال. يعني مثلا حسبت الطو، خليتها مثلا هنا، مثلا حسبت هذه ياك، هذه مثلا حسبتها خليتها 70% ياك، هذه بغا شحال القاها 0.7 لانه قسمت على 100. متفقين؟ 70%. شنو 70%؟ يعني بيقول لك 70% دي موليكول سون رياجي، دخلوا في لا رياكسيون، تفاعلوا. شحال بقى؟ انه غيست 30%. متفقين؟ دونك تفاعلوا ليا رياجاو 70%، شحال بقاو؟ 30%. اذا لو بورسونتاج هذا راه هو طو، هذا راه هو طو، لو تو دافونسمون فينال. كيعطيني شحال ديال لي موليكول تفاعلوا، شحال ديال لي موليكول بيان سور qui vont réagir au cours d'une réaction chimique. Bien, بعد ما عرفنا هذا الشيء هذا، رد معايا البال. Comment on peut calculer هذا الطو من طابلو دافونسمون؟ شنو من لي ميثود العاديين بعدا قبل ما ندخلوا لي ديتاي؟ شنو من لي ميثود العاديين باش نحسبوا طو؟ اذا قلنا هي اكس فينال سور اكس ماكس وفهمنا شنو واقع. دونك رد معايا البال. دونك بعد ما عرفنا علاش الطو لو تو دافونسمون فينال كيساوي اكس فينال لا اكس ماكس، فهمناها مزيان. دونك عرفنا ان الطو ايكال اكس فينال سور اكس ماكس. بيان، وشفنا قبيله بيان سور ان اكس ماكس هي سي فوا في، وقلنا قبيله بيان سور في لو ديبار ديال لا فيديو قلنا بان شنو اكس ماكس؟ l'avancement maximal c'est la quantité de matière initiale du réactif limitant divisé par le coefficient stoichiométrique ديالو. بيان، شحال لو كوفيسيون ستوكيومتريك ديالو؟ ياك هي 1. اذا اشنو قلنا؟ اكس ماكس هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال سور لو كوفيسيون ستوكيومتريك اللي هو 1، اذا سي فوا في على 1. هذاك الشيء علاش ملي ديفلوبينا حنا داك ليكريتور سولون لا ديفينيسيون ديال لو رياكتيف ليميتون، ياك قلنا بان هذا الشيء كيساوي زيرو من الديفينيسيون ديالو. دونك اوتوماتيكمون اش لقينا؟ لقينا ان اكس ماكس هو سي فوا في. كون كانت هنا 2 غندير موان 2 اكس ماكس، اذا تقول لي اكس ماكس شنو هي سي فوا في سور 2. ما تبقاش تعطل بزاف في لي زيكزارسيس، عرف بان اكس ماكس هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال سور لو كوفيسيون ستوكيومتريك. اللي تيجي اللي فاهم كيمشي لها ديراكت. بيان، دونك لاحظ معايا هنا اكس ماكس لقيناها هي سي فوا في. اكس فينال الا بغينا نلقاو اكس فينال في ليكزارسيس، اكس ماكس كنجبدو من الرياكتيف ليميتون. هادشي شفناها استاذ من سيزيام اني، من البروميير اني، من ترون كومان. شفنا بان اكس ماكس كنجبدو من الرياكتيف ليميتون. دونك اكس فينال كنجبدوها من لي برودوي ماشي في الرياكتيف. بما ان اكس ماكس بدناها من لان دي رياكتيف واللي هو بيان سور غادي يكون توجور لاسيد لان اش 2 اون اكسي، دونك اوتوماتيكمون اكس فينال غنجبدوها من لان دي برودوي. وعلاش كنقول لان دي برودوي؟ لان هنا لا كونتيتي دو ماتيير ديالهم كي دايرين؟ لا كونتيتي دو ماتيير دي برودوي توجور مالهم ايغو. يعني جبدتيها من اش 3 بلس هي هذيك، جبدتيها من اش سي او موان هي هذيك. غير حنا اون سانتيريس اش 3 او بلس. علاش؟ عندنا واحد ليكواسيون ديجا شفناها في لا سيونس بريسيدونت اللي كنقدر نحسب بها اش 3 او بلس واللي كتساوي لا كونستراسيون ديال اش سي او موان اوسي. غير كوم سامبول كناخذ اش 3 او بلس. اذا شنو اكس فينال؟ اكس فينال بيان سور لو طابلو دافونسمون اللي كنا شرحنا قبل. لو طابلو دافونسمون اش كنديرو فيه؟ لا كونتيتي دو ماتيير au mol. Et donc, X final. X final représente la quantité de matière de H3O+, à l'état final. Et donc, je vais dire, d'après le tableau d'avancement, N final d'H3O+, égale à X final.
ان فينال لان الطابلو دافونسمون كتكون فيها لا كونتيتي دو ماتيير ان فينال داش 3 او بلس شنو هي اكس فينال حطيناها هنا حنا اون سي دي مانيير جينيرال ان ستاش كتساوي ان sur V la concentration égale la quantité de matière sur le volume اذا الا بغيت ندوز من ان فينال ل H3 او بلس يعني لا كونسنتراسيون فينال ديال H3 او بلس ندير نقسم على في نقول ان فينال ديال H3 او بلس فوالا سور في شديت لا كونتيتي دو ماتيير قسمتها على في حتى هنا خصني نقسم على في ايكال اكس فينال سور في اشنا هي ان فينال ديال H3 او بلس على في ان فينال على في هي لا كونسنتراسيون دونك هي لا كونسنتراسيون ديال H3 او بلس كاين كونسنتراسيون concentration finale. Ce que c'est oui, x final sur v. Bien, إذا شنو x final طلع هنا غتولي عندي x final égale à la concentration d'H3O plus final fois v. J'ai trouvé x final, bien sûr, j'ai trouvé x max. Donc automatiquement je peux calculer égale x final sur x max égale شنو x final هي H3O plus la concentration d'H3O plus final fois V sur x max شنو هي C fois V donc نسامبليفي ب V اش يبقى لي هنا concentration ديال H3O plus final sur C وشنو هي H3O plus هي 10 à la puissance moins pH sur C. Donc je peux calculer le taux d'avancement final بوحدة من هادو إما x final على x max إما H3O plus final sur C يعني la concentration initiale إما 10 à la puissance moins pH sur C هادو كلهم des équations نقدر نحسب بهم bien sûr le taux d'avancement final. Donc H3O plus كيف ما قلنا هي 10 à la puissance moins pH عوضنا هنا. واش كاينه شي ميثود اخرى باش نعوض H3O بلس كاين شي ميثود اخرى شي كالكول اخر نقدر نعوض به H3O بلس من غير هاد الغولاسيون اللي عندها لا غولاسيون غوليون H3O بلس اي بي اش كاينه اوتر ميثود باش نخدموا بلا كوندكتيفيتي ايونيك سيغما دونك كنعرفوا ان سيغما لا كوندكتيفيتي ايونيك اش كتساوي لا سوم دي كونسنتراسيون دي زيون فوا لي لامدا des ions. وشنو هي لامدا؟ لامدا هي لا كوندكتيفيتي مولير ايونيك بيان سور هادشي دوينا عليه كوم رابيل في سويفي بيان سور دون ترانسفورماسيون شيميك. دونك رد معايا البال هاد سيغما شكون كيدخل فيها؟ كيدخلوا فيها غير لي زيون كونسنتراسيون دي زيون لامدا دي زيون اللي هي بيان سور لامدا لا كوندكتيفيتي مولير ايونيك واللي قلنا شاك ايون بوسيد سون بروبر لامدا كونستانت هي بيان لي زيون اللي عندي في ليكواسيون شنو هما؟ HCO موان H3O بلس هادي ما كايناش هادو ماشي لي زيون هذا اون اكسي وهذا ماشي ايون اذا غيدخل غير لي زيون اش غنقول هاد الميلونج سيغما ديالو اش كتساوي لا كونسنتراسيون ديال HCO- فوا لامدا HCO- بلس لنا سوم بلس لا كونسنتراسيون ديال H3O بلس فوا لامدا ديال H3O بلس. Donc d'après le tableau d'avancement, les deux, même la quantité de matière d'hier, la quantité de matière d'hier constante, ils sont égaux. Donc la concentration d'hier est égaux. Donc nous allons faire واحد فيهم. نعمل مثلا بهذا. Donc نولي هنا. Donc H3O plus facteur de lambda HCO- plus lambda H3O plus. Donc automatiquement, à quoi est égal H3O plus? H3O plus égale tout simplement sigma sur lambda HCO- plus lambda H3O plus. Donc نشد هاد l'expression هادي فوالا ونرجع للطو شحال لقينا الطو لقيناها H3O plus فوالا توجور انا كندوي على H3O plus فينا بيان سور سور سي ونعوض اشني H3O بلس هي هادشي كامل اذا كاين اللي غيدوخ في واحد لوبيراسيون انا غنمشي معاه دي مانيير سامبل شنو H3O بلس ها هو الساكن هنا و H3O بلس نعوض بهذا الشيء كامل اللي هي شنو هي اللي هي سيغما سور لامدا
CO- plus lambda H3 zo plus. Donc شيولي عندي في الآخر taux égale tout simplement sigma على C facteur de lambda H CO- plus lambda H3 zo plus. Tout simplement, j'ai calculé le taux d'avancement final, bien sûr, à l'aide de la conductivité ionique et bien sûr des conductivités molaires ioniques. هذه deuxième méthode باش نقدر نحسب الطو، يعني deuxième méthode باش نقدروا نحسبوا H3O O+. Donc maintenant غادي نشوفوا فاكتور آخر، مي قبل ما ندوزو لهذا الفاكتور هذا غادي ندوي على واحد تروك هنا كيوقع للتلاميذ هنايا في كونسيرنون bien sûr les unités. Donc l'expression كنخدموا بها les étudiants في 2019 session normale، وكان certains étudiants اللي تخربق في les unités. donc رد معايا البال هنا هاد لامدا اللي هي la conductivité molaire ionique، l'unité ديالها في le système international هي Siemens في المتر كاري fois le mol moins 1. Bien sûr la conductivité ionique Siemens في المتر موانزا. دونك رد معايا البال هنا اشنو عطاوهم؟ عطاوهم هاد السيغما ودي لامدا بهاد لي زونيتي، مي لا كونسونطراسيون مالها عطاوهم لهم بالمول باغ ليتر. دونك رد معايا البال هنا لي ستوديون اشنو خصو يدير؟ حنا كنعرفوا ان الطو مالها هي اكس فينال سور اكس ماكس. اكس فينال بالمول كونتيتي دو ماتيير، اكس ماكس كونتيتي دو ماتيير، اذا هادشي مالو هاد بقى لي هادشي 100 زونيتي. اذا هادشي كامل اللي خصو يكون عندي هنا خصو يكون 100 زونيتي. نحط ليكسبرسيون اللي لقيناه فوالا طو قلنا ايكال سيغما سور سي فاكتور ديال لامدا 1 بلس لامدا 2 لي دو لامدا بيان سور. دونك نشوف لي زونيتي سيغما باش وهادشي بيان سور كيعطيه ليك لي زونيتي بلي فالور عطاهم كلشي هادشي كامل عطاوه لهم. دونك كناخد غير لي زونيتي. شنو هي سيغما؟ سيغما بالسيمنس متر موانز 1 سي باش بالمول باغ ليتر فوا لي لامدا باش سيمنس متر كاري مول موانز 1. وملي كنقول فوا مول موانز 1 يعني اش كنقصد بها؟ هذاك فوا مول موانز 1 اش كنقصد بها؟ بحال قلت لك بحال هكا، بحال قلت لك فوا 1 سور مول، لان 1 سور مول هي مول موانز 1. عارفين بيان غير باش نسامبليفي ليك وصافي. مشى ليا سيمنس مع السيمنس ياك، مشى ليا المول مع هاد المول ياك، يطلع لي هذا الفوق، هاد المتر اوكا يطلع الفوق ياك، وهذا يطلع هنا. اش غيولي عندي دابا هنا؟ غادي يولي عندي هنا الفوق اطلع هذه هنا، اش تولي؟ بقات لي واحد متر موان 1 متر موان 1 طلع لي الفوق، تولي فوا المتر موان 2 هذا طلع الفوق. ايولي بيان سور تبدل الشيء كتعرفوه بيان سور الاشاره. هذا يطلع هنا اش تولي؟ تولي لتر موان 1. ملي كنقول مول باغ لتر بحال اللي قلت لتر على بويسونس 1، ملي غيطلع الفوق هنا هي لتر موان 1. بيان دونك لاحظ معايا هنا شنو هذا الشيء هذا؟ غيعطيني متر موان 3 على لتر موان 1. يطلع لي هذا فوق شنو يولي؟ غتولي عندي هي متر على بويسونس موان 3 فاش مضروبه في الليتر. اذا شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى واحد لا غولاسيون اونتر الليتر والمتر كوب اللي هي شنو؟ يرد معايا البال حقاش هادي اش كتساوي؟ هادي كتساوي هي الليتر فوا 1 سور متر كوب. هادي هي هادي الليتر فوا 1 سور متر كوب. اشنو خصني؟ خصنا يا اما هادي تكون متر كوب وهادي بمتر كوب، اولا هادي نحولها الليتر وهادي نحولها الليتر. دونك عندي واحد لو طابلو بيان سور هادشي دويت عليه في السويفي. عندي واحد لو طابلو وقلت لكم عقلوا عليه. ها هي هنا عندي المتر كوب، ديسيمتر كوب، سنتيمتر كوب. بيسكو هادشي او كوب يعني غادي تكون شاك ديفيزيون ديفيزي باغ 3 هادو. وعندي هنا 1 لتر راه هو 1 ديسيمتر كوب، و 1 سنتيمتر كوب هو 1 ملي لتر. يعني قلت ليتيديون الفوليوم كيساوي مثلا باغ اكزومبل 50 ملي لتر، كيقول لي استاذ ساهله نضرب 50 فوا 10 على بويسونس موان 3 باش نحول الليتر. كيما ملي كتقول لي 50 سنتيمتر كوب كيدوخ، مع العلم ان سنتيمتر كوب راه هو الليتر بحال راه 1 ملي لتر هو 1 سنتيمتر كوب.
بيان. عندي 1 متر كوب، عندي 1 متر كوب شحال فيه من لتر؟ 10 على بويسونس 3 لتر، فيه 1000 لتر. 1 متر كوب شنو هي؟ هي بيان سور 10 على بويسونس 3 لتر، يعني الا قلت لك 1 لتر راه غتكون 10 على بويسونس موان 3 متر كوب. شحال فيه من ملي لتر؟ 10 على بويسونس 6. اذا 1 متر كوب راه هو 10 على بويسونس 6 ملي لتر اولا سنتيمتر كوب، بحال 1 ملي لتر راه هي 10 على بويسونس موان 6 متر كوب. بحال اللي كيديروا التلامذ كيقول لك الا بغيت ندوز من لتر المتر كوب نضرب في 10 على بويسونس موان 3، ولا بغيت ندوز من المتر كوب للتر كنضرب في 10 على بويسونس 3. هنا من هنا لهنا كنضرب في 10 على بويسونس موان 6، ومن هنا لهنا 10 على بويسونس 6. هادشي كامل اللي وصلنا ليه في كاين البروبليم هنا. اشنو نديرو؟ نحولوا هذا للمتر كوب، هاد اللتر نحولوه للمتر كوب. الا عندي واحد لا كونسونطراسيون سي، مثلا سي كتساوي 0.1 مول باغ لتر، هذه بديت نحولها لاش؟ بديت نحولها لمول باغ متر كوب، باش في الاخر تبقى لي متر كوب مع متر كوب ولا لتر مع لتر. رد معايا البال. تولي عندي هنا سي ايكال 0.1 مول، ملي كنقول باغ لتر راه بحال اللي قلت 0.1 مول هي كلير سور 1 لتر، لان 1 فوا لتر هي لتر. اكوا est égal 1 لتر؟ 1 لتر ايكال 10 على بويسونس موان 3. نجي نعوض تما، دونك سي اش غتساوي؟ هي 0.1 مول سور 1 لتر هي 10 على بويسونس كوا؟ ها هي قدامك 10 على بويسونس موان 3 متر كوب. طلع هذه الفوق شتولي؟ غتولي 0.1 فوا 10 على بويسونس 3. اش ولا دابا عندي هنا؟ ولا عندي لا كونسونطراسيون بالمول باغ متر كوب. اشنو درت؟ الترانسفورماسيون قدامي، قلنا 1 متر كوب راه هو 10 على بويسونس 3 لتر، اذا 1 لتر شنو هو؟ 10 على بويسونس موان 3 متر كوب. انت عندك هنا هذا ملي كنقول مول باغ لتر بحال اللي قلت 1 لتر. شنو هو 1 لتر؟ راه هو 10 على بويسونس موان 3 متر كوب. طلعت الفوق ولات 10 على بويسونس 3. اذا عندك انا دابا بينت لك دابا هنا اي كونسونطراسيون كيف ما بغات تكون 0.25 مول باغ لتر، اشنو غدير لها انت باش تحولها لمول باغ متر كوب؟ غتشدها تضربها فوا 10 على بويسونس 3 بالمول باغ متر كوب. انا غوريتك دابا الترانسفورماسيون من جات علاش ضربنا في 10 على بويسونس 3. انت فيما تكون عندك واحد لا كونسونطراسيون بالمول باغ لتر بتحولها لمول باغ متر كوب، غتضرب 10 على بويسونس بيان سور كوا 10 على بويسونس 3. العكس غتضرب 10 على بويسونس موان 3. اذا لاحظ معايا هنا لو جو زينيتي اش غيولي دابا هنا؟ الا جينا لهنا وحنا شدينا هاد لا كونسونطراسيون هاد لا كونسونطراسيون سي شديناها حولناها ما خليناش مول باغ لتر. في ليكزامان ديال 2019 عطاوهم بالمول باغ لتر. حنا اشنو خصو يدير ليتيديون؟ خاص اول حاجه يحولها للمول باغ متر كوب. فاش ضرب؟ خاصك تضرب في 10 على بويسونس 3 كيف ما شفنا في ديمونستراسيون. اذا باش ولات هادي دابا هادي ولات بالمتر كوب، حولناها للمتر كوب. ورد معايا البال دابا شنو غيوقع؟ واش هادشي غيبقى بحال هكا غنلقى هاد لونيتي اللي ما خصهاش تكون لان الطو خص يكون سون يونيتي، ولا غنلقى الطو سون يونيتي؟ رد معايا البال. مشى ليا السيمانس في هاد الحاله مع السيمانس، مشى ليا المول مع المول، هذا يهبط هنا متر موان زي يهبط هنا. اش غيولي؟ متر. المتر في المتر او كاري هي شنو هي؟ متر اس 3. هذا هبطو هنا كان متر موان زي اش غيولي؟ غيولي متر. ها هو غيولي متر اس 1 لانه كان اس ناقص 1 ولا اس 1. متر او كاري في متر ار بويسونس 1 هي المتر كوب. اذا غيمشي ليا هذا مع هذا مع هذا متر كوب مع متر كوب. اش غيبقى لي هنا؟ ما غيبقى لي والو، غيبقى لي الطو سون يونيتي. اذا انت باش تلقى الطو صحيحه خاص لا كونسونطراسيون هنا تكون بالمول على المتر كوب. فيما تكون خدام بالكوندكتيفيتي لي فوليوم يكونوا بالمتر كوب، وهادشي كنقولوا التلاميذ توجور وشفنا هادشي من السويفي. اذا هنا ملي كنا خدامين بهذاك الشيء بالمول باغ لتر بقى لي هادشي هذا. اذا باش ما يبقاش لي هادشي هذا، باش يحيد لي هادشي هذا، اشنو خصك دير؟ خاصك تحول سي المول باغ متر كوب. شفنا ملي حولنا المول باغ متر كوب ما بقى لي والو هنا. اذا طو لقيتها سون زينيتي. بيان غيدير لك بحال هكا. انت قلتي يا استاذ طو
كتساوي اش 3 زو بلس سور سي. برافو عليك. اشنو غيدير هاد ليتيديون هذا؟ غيمشي بالطريقه اللي غتبان ليه هو ساهله، يدبر راسو، المهم حتى هي تكون صحيحه، تكون ماتيماتيكمون بارلون صحيحه. اش غيدير؟ لقى هو مشى حط ليكسبرسيون ومشى خدم بالكونديكتيفيتي. اشنو لقى؟ لقينا اش 3 زو بلس كتساوي سيغما على لا سوم دي لامدا، لامدا 1 بلس لامدا 2. مزيان. باش غيلقى هاد الكونسنتراسيون، باش غيلقى هاد لا كونسنتراسيون غيعوض، غيعطيوه هادشي، غيعوض عطاوني سيغما باش بالسيمانس في المتر موان 1 سور. ما جاش وحطها هنا، مشى حسبها انديبوندامون. ملي لقى هادشي مشى عوض، مشى قلب على اش 3 بلس بهاد ليكسبرسيون. ما جاش عوض هادشي هنا وقال لك الطو هي سيغما على سي فاكتور دي نو. اشنو دار؟ يقدر هو يكون مثلا هو يعوض، طلبوا منه واحد ليكسبرسيون لقاها، ولكن ملي يجي يدير الكالكول اش غيدير؟ غيخدم بهادي. لقى ليكسبرسيون، عوض هنا لقى ليكسبرسيون اون فونكسيون طو اون فونكسيون سيغما لامدا 1 لامدا 2 اس سي. ولكن ملي غيجي يعوض يحسب الطو يحسب بهاد العلاقه، اش غيدير؟ غيمشي يحسب اش 3 بلس بوحدها. ها هي ليكسبرسيون ديالها سيمانس متر موان 1 لامدا شنو هي؟ سيمانس متر كاري مول موان 1. هادو بهاد لونيتي وسيغما بالسيمانس متر موان 1. مشات ليا هادي مع هادي، يطلع هاد الجوج بجوج فوق، هادو طلعهم بجوج. اش كان بعدا الفوق؟ كان متر موان 1. لتحت اش كان؟ المتر او كاري غيطلع فوق شي يولي متر موان 2. مول موان 1 غيطلع فوق شي يولي مول. اذا هادي شنو هي؟ مول في المتر موان 3 اللي هي شنو هي؟ اللي هي مول باغ متر كوب. كلير؟ هادي شنو هي؟ اش 3 زو بلس. اشنو عنده هو هنا؟ عنده لا كونسنتراسيون بالمول باغ ليتر. غيخليها دابا ايتيديون واحد اخر اش غيدير؟ غادي يخليها هادي باش بالمول باغ ليتر. غيحول هادي ملي حنا نتجتي ديمونستراسيون، بالديمونستراسيون كيبان لك اننا خلينا لي زونيتي ديال هادشي باش لقينا اش 3 بلس، لقيناها بالمول باغ متر كوب بالديمونستراسيون. اش غيدير؟ بما انه الكالكول اللي دار اش 3 بلس عطاه بان اش 3 بلس غيلقاها بالمول باغ متر كوب، غيمشي يحولها للمول باغ ليتر، وهذه غيخليها بالمول باغ ليتر باش تبقى ليه مول باغ ليتر على مول باغ ليتر ويسامبليفي يلقى الطوب سون زونيتي. اذا غنمشي دابا ماتنون غنحول هذه للمول باغ ليتر. غادي نجي ملي كنقول مول باغ متر كوب بحال قلت 1 متر كوب، بحال قلنا 1 متر كوب. شنو هو 1 متر كوب؟ 1 متر كوب هو 10 على بيسونس 3 لتر. غيجي يعوضها هاد القيمه اكس اللي غيكون هو حسب باش لقاها، لقاو واحد القيمه اكس باش لقاها بلي زونيتي بجو د زونيتي. شنو لقينا؟ بالمول على المتر كوب، يعني مول على 1 متر كوب. مزيان. اذا نقول اكس لا فالور اكس باش بالمول على 1 متر كوب شنو هي؟ 10 أس 3 اش 10 أس 3 لتر. غتطلع الفوق تولي غتولي عندي اكس فوا 10 على بيسونس هنا باش ما تخانش ليك، لا فالور اكس لا فالور اكس فوا 10 على بيسونس موان 3 باش ولات دابا بالمول باغ لتر. ودابا انا شنو بينت لك؟ بينت لك بانك لا كنتي بتحول واحد لا كونسنتراسيون دوني من المول باغ لتر المول باغ متر كوب كتضرب 10 على بيسونس 3. الا كنتي بتحولها من المول باغ متر كوب المول باغ لتر كتضرب 10 على بيسونس موان 3. ريزومي ديال هادشي كامل من المول باغ لتر المول باغ متر كوب فوا 10 على بيسونس 3 من المول باغ متر كوب المول باغ لتر فوا 10 على بيسونس موان 3. وهادشي بيان سور غير ديمونستراسيون باش نوريك علاش كنديرو هادشي هذا. لقاو طو توجور سون زونيتي، وها هي الديمونستراسيون قدامك باش تقولي ما استاذ ما حفظني نو، وريتك كل حاجه من جهات باش انت مثلا دختي في الامتحان الوطني، دختي في الناسيونال مثلا، ما بغيتيش عارف واش ضرب 10 بيسونس موان 3 ولا 10 بيسونس 3، حط لي زونيتي. انت هادشي انت اوطون كو ايتيديون في الباك خاصك هادشي كتعرف ديرو، كديرو هادشي هذا، كتحط لي زونيتي كتبدا خدام شويه عليك. واتونسيون هاد لو طابلو، اتونسيون لهاد لو طابلو هذا. Bien, donc maintenant on va voir ce qu'on appelle le quotient de la réaction, QR. Ce qui s'appelle QR, premièrement d'une manière générale,
ناخذ واحد لا رياكسيون A plus B donne C plus D. فوالا. غادي نديرو كيلكو كوفيسيون ستوكيومتريك، يعني الاعداد باش كنوازنوا المعادلات هما لي كوفيسيون ستوكيومتريك. كيو ار اش كتساوي؟ دونك لو كوسيون دو لا رياكسيون اش كيساوي؟ كتساوي لا كونسونطراسيون دو سي à la puissance petit c, يعني هذا الكوفيسيون هذا، fois la concentration de D à la puissance petit d sur la concentration de A à la puissance petit a fois la concentration de B à la puissance petit b. Donc, premièrement, le quotient de la réaction, on voit une constante, le quotient de la réaction. Bien sûr, les chimistes, ils ont étudié plusieurs réactions chimiques, soit dans la nature, soit des réactions chimiques synthétiques. L'homme, bien sûr, qui dit la réaction chimique. Ou qu'il y a des réactions chimiques qui sont dans la nature. شدينا les réactions ودرسناهم. لقينا بأن chaque réaction من هاد les réactions سواء كانوا des réactions spontanées كيوقعوا في la nature ou là des réactions provoquées حنا اللي كنديروهم sont des réactions chimiques bien sûr. لأن هاد le mot spontané ولا provoqué كتسمعوا نتوما بزاف في النيوكليير، أنا كندوي على la réaction chimique يعني بين les atomes ماشي au sein du noyau. Bien. Donc اش لقاو أن chaque réaction chimique عندها le quotient de la réaction ديالها. chaque réaction chimique عندها le quotient de la réaction كتميز بواحد المقدار، كتميز بواحد الغروندور. اشنو سموه le quotient de la réaction. في اي réaction شنو داروا؟ مشاو شدوا لي كونسونطراسيون دي produits bien sûr à la puissance les coefficients stoichiométriques على les concentrations des réactifs à la puissance les coefficients stoichiométriques. لقاو ان اي réaction عندها كيو ار ديالها. عارفين؟ مزيان. دونك لاحظ معايا هنا كيو ار ما غندويش على كيو ار مثلا انا هنا في ليطا انيسيال بالنسبه لهاد الرياكسيون. علاش؟ لان هنا كندير 0 0 يعني لا كونسونطراسيون بيان سور مالها غتكون 0. اذا هنا كندوي على ان كيو ار غندوي عليها في دي زيتا انترميديير ولا في ليطا فينال. عطيتك مثلا لا كونسونطراسيون ديال هذا في ليطا انترميديير وهذا في ليطا انترميديير وهذا في ليطا انترميديير وهذا غتعوض لي هنا جوست غدير لا كونسونطراسيون دي برودوي على لي رياكتيف وما تنساش بيان سور لي كوفيسيون ستوكيومتريك. نعطيك اكزومبل مثلا AlCl3 réaction اللي شفتوها نتوما في البروميير اني. دونك هذا est un corps solide en présence d'H2O كندير لا dissolution ديال هذا لو كومبوزي. دونك qu'est-ce que j'obtiens Al3 plus 3 Cl moins bien sûr les éléments sont des éléments aqueux. Bien. Donc لاحظ معايا هنا خاص الفيديو يضبط لي شي حويجات. هذا سوليد لا كونسونطراسيون ديال واحد ليليمون سوليد. واش ليليمون سوليد كيتميز بلا كونسونطراسيون؟ ان ليليمون سوليد ما كيتميزش بلا كونسونطراسيون ديالو، يعني باش كيتميز بلا ماس ديالو ولا ماس مولير. اذا الا في لا رياكسيون عندي شي واحد من هاد لي زيليمون سوا دي رياكتيف ولا دي برودوي كان اليمون سوليد كنعوض لا كونسونطراسيون ديالو باش ب 1 مول باغ لتر. الا كان واحد الغاز ديجاجي الا كان هاد اكس هاد ليليمون شيميك اكس عباره عن غاز اوسي 1 مول باغ لتر، ولا كانت H2O حتى هي كنعوضها ب 1 مول باغ لتر. وهنا غنرجعوا ندوي على H2O مزيان. بيان. دونك رد معايا البال. الا كان عندي مثلا رياكسيون ياك واحد الرياكسيون وقعت ليا في واحد الميليو ليكيد، هذاك الغاز il va s'échapper كله vers le milieu extérieur ياك كامل خرج، ما بقاش في سوليسيون، ما حبسناش في سوليسيون، خرج من سوليسيون. عارفين؟ الا الغاز خرج من لا سوليسيون ياك il a été dégagé اش غادي نقول؟ لا كونسونطراسيون ديالو ايكال 1. ما عمرنا سمعنا لا كونسونطراسيون ديال واحد الغاز. مثلا هنا عندي لير ياك اوتور دو موا كاين لير، واش عمرك سمعتي شي واحد كيقول لك كالكولي لا كونسونطراسيون دو لير؟ نو، ما كيتميزش بلا كونسونطراسيون، ماشي كيتميز بلا بريسيون بلا فوليوم اكسيتيرا. عارفين؟ دونك هنا هذا الشيء كنعوضو باش ب 1 مول باغ لتر. لي كور سوليد اوسي ب 1 مول باغ لتر، وكنعوض H2O ب 1 مول باغ لتر، ولكن في الرياليتي راه ماشي 1 مول باغ لتر. علاش كنحيدو H2O؟ غا حنا في الكالكول مونطالمون كنديروها
bien sûr 1. هادشي غنرجع ليه. إذا شنو درنا؟ عطيني كيو ار، tout simplement تقول لي كيو ار le quotient de la réaction اش كتساوي؟ automatiquement تقول لي هي bien sûr les produits هي la concentration ديال Al3+ fois la concentration ديال Cl moins à la puissance 3 sur هذا solide. شحال la concentration ديال solide 1 sur 1. إذا automatiquement QR ديال هاد la réaction شنو هي؟ QR ديال هاد la réaction هي Al3+ fois 3 Cl- أو لا Cl- à la puissance 3. هاد الكويفيسيون اش كيولي؟ كيولي بويسونس. علاش عندنا 3 هنا؟ سي لوجيك. شحال من الالومنيوم هنا؟ الالومنيوم هنا 1 هنا 1. شحال من الكلور هنا؟ 3 هنا 3. لا شارج شحال هنا؟ زيرو، ما كاين والو. 3 بلس مع اش؟ مع 3 موان. إذا هي شحال؟ هي زيرو. دونك لا رياكسيون راه ايكيليبري. بيان، دونك هاد الكويفيسيون ستوكيوميتريك اللي كنديرو بور ايكيليبري كيولي بويسونس. اي رياكسيون اش عندها؟ عندها كوسيون دو لا رياكسيون. اي ايكواسيون، اي رياكسيون في لا ناتور ولا بيان سور بروفوكي درناها حنا عندها واحد الكوسيون خاص بها. وقلنا نقدر نحسبو في اي دات، نقدر نحسبو في اي دات بيان سور سوف ليطا انيسيال. في هاد لوكا هادي بيان سور اللي كنعتبر فيها ان هنا عندي زيرو، يعني غنبدا نحسب لو كوسيون دو لا رياكسيون ا بارتير دو ليطا انترميديير، لان هادو في ليطا انيسيال ما كانوش في هاد الحاله ديالنا بيان سور. دونك رد معايا البال. سيبوزون مثلا قلت لك كالكول كيو ار في ليطا فينال، وحنا قلنا في لا سيونس بريسيدونت ان هاد ليطا فينال اش كنسميها؟ ليطا ديكيليبر. وعرفنا على سميناها ايطا ديكيليبر، عرفنا على سميناها ايطا ديكيليبر بلا ما نعاود الهضره دو نوفو. دونك رد معايا البال. دونك الا قلت لك كيو ار في ليطا ديكيليبر، هاد الكويفيسيون هذا ياك كيولي كيساوي كا. هي شنو هي؟ اللي هي كونستون ديكيليبر، سميتها كونستونت ديكيليبر. اشنا هي كا؟ كونستونت ديكيليبر. اذا اشنا هي لا كونستونت ديكيليبر؟ اللي قلت لك ديفينير كونستونت ديكيليبر حتى هي غتقول لي لو برودوي ديال لا كونستراسيون دي برودوي على لا كونستراسيون دي رياكتيف بيان سور على بويسونس لي كوفيسيون ستوكيوميتريك. ولكن في كال ايطا؟ في ليطا فينال. اذا الفرق بين كيو ار وبين كا ان هاد كيو ار نو ديبون با توجور دو ليطا فينال. QR ne dépend pas toujours de l'état final. Par contre, K سميتها constante d'équilibre. والéquilibre امتى كيوقع؟ في l'état final. إذا هاد K غير من سميتها toujours dépend de l'état final. ما عمرو غيقول لي calculer QR أو لا K مثلا ما عمرو غيقول لي calculer K في l'état intermédiaire. لا، سميتها constante d'équilibre. امتى كيوقع l'équilibre؟ في l'état final. إذا toujours اش غيقول لي؟ غيقول لي في la question calculer la constante d'équilibre. اشنو خصني نفهم؟ خصني نفهم انه كيدوي على ليطا فينال. كيليبر ناتان بلو سوف في ليطا فينال. كا ديما كتعلق بليطا فينال. علاش؟ لان ليكيليبر كيوقع في ليطا فينال. باغ كونتر كيو ار نو ديبون با توجور دو ليطا فينال. نقدر نقول لك كالكولي كيو ار في ليطا انترميديير، وهادشي اللي قلنا قبيله. ولكن الا قلت لك كالكولي ار في لانستون فينال اوتوماتيكمون ولات كتساوي كيو ار ايكيليبر. حتى كا حتى هي مالها؟ حتى كا فيها سي à la puissance petit c fois d à la puissance petit d sur a à la puissance petit a fois, bien sûr, définition d'une manière générale, fois b à la puissance petit b. حتى هي. غير الفرق هو ان هذاك dépend de l'état في les concentrations في l'état final. اما هنا تقدر تكون لي كونستراسيون في ليطا انترميديير ولا لي كونستراسيون في واحد ليطا فينال. متفقين؟ الا ولات في ليطا فينال ولات كتساوي كا، لانك كتساوي هادشي هذا. لي كونستراسيون خصك تحطهم لي فاش في ليطا فينال. الا قلت لك غير كيو ار دونك غنعطيك واحد لانستون كيو ار ابخي 2 اور، كيو ار ابخي مثلا الا كانت لا رياكسيون كونسوم 10 اور باش تسالي، يعني باش نوصل ليطا فينال على بعد 10 ديال السوايع. متفقين؟ نقول انا كالكول كيو ار à l'instant t égale à 2 heures 3 heures 5 heures 6 heures. فين خدام انا؟ باغي خدام في كيو ار. ولكن ملي نقول لك كالكول كيو ار ا t égale à 10 heures وصلت لتا فينال، وصلنا لتا فينال، هذيك الساعه كتولي كيو ار ايكيليبر.
égale K. Les deux sont égaux. Parfois كيقول لك calcule K كيحسبها bien sûr يحسب les concentrations finales. اش كيقول لك déduire QR équilibre وراه sont égaux هما. عارفين علاش قال لك هو déduire؟ لانه انت عارفك انك تقول ليه K égale QR équilibre égale لا فالور اللي لقيتي في K. ما كديرش كالكول. علاش؟ حقاش هادو اي سون égaux. ولكن الا قال لك عطيني QR في شي ايطا اخرى من غير ليطا ديكيليبر اللي هي ليطا فينال، خاصك يكون عندك لي كونسنتراسيون ديال هذاك ليطا. لا كونسنتراسيون ديال اس تي او موان هنا في ليطا انترميديير، لا كونسنتراسيون ديال اس روز بلس في ليطا انترميديير اكسيتيرا. دونك جو كخوا هادشي راه كلير. دونك لاحظ معايا هنا، رد معايا البال هنا. دونك اشنو غنقول؟ كل رياكسيون، اي رياكسيون عندها كا ديالها وعندها كيو ار ديالها، اي رياكسيون. هادشي اش قالوا هما حسبوا في اي رياكسيون لقاو كيتميز اي رياكسيون في لا ناتور مثلا كعندها واحد كا ديالها. شنو هي كا؟ مشاو حسبوا لا كونستراسيون ديال هادو على هادو. طافقين؟ حسبوا لا كونستراسيون ديال هادو على هادو، لقاو ان اي رياكسيون ما كتبدلش ليها بيان سور كا ديالها. اذا كيو ار ايكيليبر كتساوي كا، هادو سون دي كونستانت. على سمينا حنا كونستانت ديكيليبر ما كتغيرش. اما هاد كيو ار هنا، كيو ار اللي غنحسبوها ابخي 2 اور ماشي ابخي 3 اور، ماشي ابخي 5 اور، ماشي ابخي 6 اور. طافقين؟ علاش؟ لان هاد لي كونسنتراسيون اش كيوقع ليهم؟ كيتبدلوا. هاد لي كونسنتراسيون ديال هادو اش كيوقع ليهم؟ كيتبدلوا. هادو كيتبدلوا، هادو اش كيوقع ليهم؟ كيتبدلوا. ولكن الا دويتي على كيو ار في ليطا ديكيليبر اللي هي كا، صافي تما اي ايكواسيون عقل، اي ايكواسيون كيف ما بغات تكون الا حسبنا ليها كا ديالها اللي هي كيو ار ايكيليبر، هذاك كا ما كتبدلش. اي ايكواسيون في لا ناتور كتميز كا ديالها بكيو ار ايكيليبر ديالها. اما كيو ار ديال لا رياكسيون راه سو شونج. علاش؟ لانه هنا ملي كندوي على كيو ار راه كندوي لك على دي دات ديفيرون، دي دات ديفيرون. لكن كندوي على ليطا فينال صافي. لو وصلتي ليطا فينال وصلتي لواحد الكروندور، وصلتي لواحد لا فالور اللي ما كتبدلش نهائيا. اي ايكواسيون عندها كا ديالها، عندها كيو ار ديالها في ليطا فينال. عارفين عندها واحد لا فالور. علاش قلنا ما كتبدلش؟ حقاش اش غنقول لك هنا؟ كيو ار équilibre et K sont égaux. Et K ne dépend, les deux constantes, أي constante منهم ne dépend que de la température. Ne dépend que de la température. هذاك الشيء في l'examen national اش كيقول لك؟ كيقول لك toutes les mesures sont effectuées à 25 degrés Celsius. يعني بغا يقول لك ان هذيك لي كونستانت اللي غتحسب انت في التمرين راه غيبقاو كونستانت، ما غيتبدلوش او كور دو توت ليكزارسيس، ما غيتبدلوش. كاع لي كونستانت بقاو هما. علاش؟ لانك انت قلت لي ان كيو ار ايكيليبر كا نو ديبون كو دو لا تمبيراتور، يعني ما كتبدل كا و كيو ار ما كيتبدلوا الا الا بدلنا لا تمبيراتور في ليكزارسيس، وهو ما عمرو كيبدل لك لا تمبيراتور في ليكزارسيس. في ليكزامان ناسيونال ما عمرهم كيبدلوا لا تمبيراتور. علاش؟ لانه الا بدل لك لا تمبيراتور ياك غتبدل كا، خاصو يعطيك واحد لا غولاسيون بين اونتر كا اي لا تمبيراتور. هادشي غتشوفوه في السوبيريور، غولاسيون اونتر كا كونستون ديكيليبر اي لا تمبيراتور. اما في الباك، في البروغرام ديال الباك توجور كا est une constante ولكن ne dépend que de la température. ما كتبدلش كا، ما كيتبدلش كيو ار دير واحد لا رياكسيون دوني الا بدلنا تمبيراتور، وحنا ما عمرنا غنبدلو تمبيراتور. مثلا نعطيك مثال، مثلا كا ديال هاد لا رياكسيون، كا ديال هاد لا رياكسيون، هاد لا رياكسيون حسبنا كا اللي هي كيو ار ايكيليبر كتساوي 1.5 إس على بويسونس موان 5 مثلا ياك. هاد لا فالور هادي عمرها غتبدل في ليكزارسيس، بقات عندك الحق تخدمها في اي سؤال. علاش؟ لان حنا غنشوفوا ان هاد لو كونسيبت راه مهم بزاف، سورتو في لي زيكزارسيس اللي غنديروا فيهم لا ديليوسيون. هنا كاين البروبليم. كيفاش استاذ اش بتقول لنا؟ بنقول لك انه ملي غدير لا ديليوسيون، عندي مثلا واحد ميليو اسيد
ميليو اسيد مزيان. ناخذ مثلا كاس ديال السيترون، واحد فيغ دو سيترون، كاس ديال الحامض، نقدروا نشربوا بحال هكاك سيف؟ لا ماجوريتي فينا ما يقدرش يشربوا بحال هكاك سيف. اش كدير؟ كتزيد عليه لو. علاش زيد عليه لو؟ لانه في ليطا انيسيال ديالو كان بلو اسيديفيي، ما كتقدرش تشربوا. اش كدير انت؟ لا ديليوسيون. لوrsque vous ajoutez H2O يعني اش كدير؟ لا ديليوسيون. اش كيوقع لاسيديتي؟ كنقص. يعني واش البي اش فاغي؟ وي، بدلنا البي اش مزيان، بدلنا البي اش. واش الطو غتبدل؟ بيان سور وي. علاش؟ لاننا حنا قبيله شنو لقينا ان طو H3O بلس على سي 10 على بويسونس موان بي اش سور سي. اذا بما ان لاسيديتي تبدلات، والبي اش كيعطيني البي اش هو الكروندور اللي كيميزوري لاسيديتي، ياك مزيان. بما ان لاسيديتي تبدلات، البي اش مالو غيتبدل مزيان. او كور دو لا ديليوسيون، بيان سور هادشي غندرسوه في لا سيونس بروشين. او كور دو لا ديليوسيون اش كيوقع؟ لا كونسنتراسيون ديمينو. اش كيوقع؟ لو فوليوم اوغمونت. علاش؟ حقاش كناجوتيو H2O، كناجوتيو واحد لو فوليوم ديال H2O، دونك اون اوغمونت لو فوليوم. اش كيوقع؟ لا كونسنتراسيون ديمينو، بي اش كيوقع ليه؟ كيتبدل. الطو مالها حتى هي كتبدل. اسكو كا va se changer؟ Non. واخا كندير لا ديليوسيون كا كتبقى كونستانت. Elle ne dépend que de la température. متفقين؟ كا elle ne dépend que de la température. اللي كيبدلها هي لا تمبيراتور، وحنا قلنا توجور لا تمبيراتور غتبقى كونستانت في ليكزارسيس à 25 degrés Celsius. كيقول لي toutes les mesures sont effectuées à 25 degrés Celsius. Donc plusieurs détails غادي نشوفهم في لا سيونس بروشين. غادي يكون فيها plusieurs astuces très importantes la séance prochaine, surtout quelques exercices اللي كيبغي l'étudiant يقدر ياناليزي، وسورتو غنشوفوا فيها quelques développements mathématiques اللي غادي يستافدوا منها l'étudiant مزيان. دونك سويفيو موا حتى في لي سيونس بروشين ان شاء الله باش تستافدوا. بارطاجيو لي سيونس مع لي زامي ديالكم باش تعم بيان سور الفائده. ما تنساوش تابوناو في لاشين، وبيان سور تابونا معكم حتى لي زامي ديالكم، وبيان سور راه كونت انستغرام تا هو فيه توجور الجديد. دونك دعموا لاشين يوتيوب ولو كونت انستغرام. نلقاكم على المحبه دائما. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.